السلام عليكم، تحية للجميع ومرحبا الجميع في فيديو واحد آخر جديد من سلسلة ديال لي فيديو ولا ديال لي تيتو على لادوب ان ديزاين سي اس 6. بيان سور كما شرحت ليها راه كاينين دي زوطخ فيرسيون ديال لادوب ان ديزاين، ممكن يكونوا دي فيرسيون اللي هما افونسي على هاد لا فيرسيون كنخدم بها انا، مي تيبقى لو ميم برانسيپ اللي كنخدمو به في هاد لادوب ديال الان ديزاين. بطبيعة الحال لاشين ديال اي سي فورماسيون، هاد لاشين اللي كيدارو فيها دي فيديو دو فورماسيون انفورماتيك اي كونطابيليتي، وكاين سلسلة ديال الان ديزاين ديال فوتوشوب ديال إليستراتور حاليا وديال لا كونطابيليتي بيان سور تاعي. منساوش نديرو ابوني ونفعلوا الجرس من اجل التوصل دائما بكل جديد. نكملوا في هذا الفيديو ديال لادوب ان ديزاين. ناخذ قلنا دوكيمون. الوغ هاد الدوكيمون بغينا يكون عندنا فيها 10 ديال لي باج. غنشوفوا كيف ندير 10 ديال لي باج. علاش هنا في هاد لو مود بيان سور حنا كنخدموا في لاشين، دوك ستا المود اللي هو الويب. هنا لو نومبر دو باج قلنا 10. هنا نديرو لي باج فيزافي، يعني وحده كتشوف ولا مقابله مع وحده. وهاد لي زوطخ اليمون دونك نعاودو نرجعو ليهم اللي ما فهمهمش مزيان، يعاود يرجع ليهم في البلاصه اللي كاين عندنا فيها في الكور الاولاني ديال ان ديزاين. بيان سور راه كنحاول ندير لي ليان ديال لي زوطخ كور كاملين كاينين عندنا هنايا. دوك نديرو اوكي. دوك بيان سور j'obtiens un document, un document pardon, de 10 pages. Donc le nombre de pages, je peux trouver le nombre de pages ici. Donc le nombre, la page numéro 1, la page numéro 2, la page numéro 3, ainsi de suite. Je peux accéder à n'importe quelle page à travers la barre اللي كاينه عندي هنايا. غير هنا بغينا نشوف واحد لا نوسيون جديده. ربما هاد لا باغ دي زوتي ساليناها وشفنا هاد لي زوتي كلهم، راه كاين لي ليان ديال لي كور ديال لادوب ان ديزاين كلهم شفناهم. دوك بيان سور نحاول نشوف واحد ليليمون تري امبورطون. لي زوتي بارمي لي زوتي ديال ان ديزاين غادي يعاوننا في لا ميز اون باج بيان سور. وهاد ليليمون هذا سكون ابيل لي غاباري، نتينا كنسميو ديالهم. دونك واحد الشكل واحد المجسم اللي كنديرو كنبدا نخدم عليه في لي باج ديالي كاملين. الوغ بوغ اكتيفي هاد لو غاباري كاين عندنا دو ميثود. اما كنمشي من هنايا من هاد لاباغ اللي كاين عندنا فيها لي باج ديالنا، اولا كنمشي من بيان سور من هنا كاين عندنا بيان سور لو نيميرو ديال لي باج وكاين عندنا هنايا غاباري غاباري. هنا لاحظوا معايا كيولي ماكتيفيا البلاصه اللي كاين عندنا فيها لي غاباري. مي لا باج راه جو بو فيان فيغ فهاد لا باج اللي كاين عندي هنا، مي دابا انا خدام في الغاباري. بنعاود نرجع غير نعاود نردو لبرا. ديما ملي تيكون ماكتيفي الغاباري راه شكل، ملي كتكون ماكتيفي لا باج راه شكل واحد اخر. نعاود ناخد باغ اكزومبل لا باج نيميرو 3 لا باج نيميرو 1. ها هي لا بروميير باج. قلنا اما كنأكتيفي هذاك الغاباري من هنا، اولا سي ميو كاين عندنا في هاد لاباغ ديال هاد لي باليت اللي كاينين عندي هنايا. دوك كاين عندنا باج، كليكو في باج. دوك بيان سور كيعطيني لا ليست ديال لي باج اللي كاينين عندي هنايا، هما 10 ديال لي باج باغدو لا باج 1 جوسكا لا باج نيميرو 10. وكاين هنا واحد البليصه مقسومه معاهم سكون ابيل لي غاباري. الوغ هنا غادي نحاول نجرب هاد لي غاباري في حاجه اللي مهمه واللي كنخدموا بها ولا اللي كنحتاجوها كاملين، هي سكون ابيل لا نيميروطاسيون ديال لي باج. صافي ديال لا نيميروطاسيون. لاحظوا بالنسبه لهاد لي باج هنا غيالمون ما كاينش عندي لي نيميرو. شكون هي لا باج نيميرو 2 الا ما كنتش عارف انه راه كاين عندي هنايا. دونك هنا ما كاينينش عندي. الوغ هنا جو بو فير ولا جو بو créer un gabarit donc concernant la numérotation ديال لي باج. باش نكون عندي بلا numérotation
كي كونتيان لي نيميرو ديال لي باج. شاك باج غادي يولي تانسيرا فيها لو نيميرو ديالها، لا باج نيميرو 1 لا باج نيميرو 2، باسكو ملي كنصايب واحد الكتاب سي سيغ يستخدم ان خص لو نيميرو ديال لا باج يكون كاين عندي في لا باج ديال، ما يمكنش نبقى نقلب على واحد لا باج وانا ما كاينش عندي الرقم ديالها. الوغ هنا غادي نمشيو لهاد لا نوسيون. دوك دوبل كليك، لاحظوا معايا هنا راه باقي ماكتيفي عندي لا باج. دوك ملي غندير دوبل كليك كنأكتيفي لو غاباري سي با لا باج. الوغ كنشوف هذاك لو نيميرو ديال لا باج ديالي فين بغيت نديرو، واش في التحت ولا الفوق. دوك نورمالمون ولا متعارف عليه اننا راه كنديروه في الفوق. دوك الا كاين عندي هنايا في الفوق بيان سور، في التحت باردون. دوك في اون با دو باج. دوك نجي لهاد البلايصه هادي، غتلاحظوا معايا غادي نستعن بهاد لوتي تكست، ها هو، وغادي نرسم واحد لا زون دو تكست اللي كاين عندي هنايا. ها هي، غير ردوا البال الله يخليكم اون فوا، حيت كاين باغفوا كيكون عندي باغ ديفو هاد لوتي تكست كاين عندنا فيه كتكون ماكتيفيه ديريكتومون ولا اوتوماتيكمون لا غاب. دوك هنايا نجي باش نبدل بيان سور لو سونس دي باراغراف دو غوش ا دروات، حيت الفرنسيه كنكتبهم من اليسار لليمين، والعكس بيان سور بالنسبه للعربيه اللي كتكون ماكتيفيه عندنا هنا، ونديرها في السونتر بطبيعه الحال. وهنا في اللي بغيت نكتب بها انايا ندير هنايا لو فرونسي، حيت الا خليتها العربيه غادي يكتب ليا ولا يدير ليا الترقيم باللغه العربيه. حتى لهنا مزيان. الوغ شنو غادي ندير؟ ليطاب كيسوي اللي كتجي من بعد، كنمشيو لوتي ولا لا باغ دو موني، وفي الموني تكست هاد المره ما غنديرش انسيري ولا رومبلير افيك ان تكست دو سبستيتيسيون، مي انسيري ان كاركتير سبيسيال. و parmi les caractères spéciaux كاين عندنا مارك، وفي مارك كاين عندنا نيميرو دو باج اكتيف. كليكيو فيها. الوغ لاحظوا معايا هو تيكتب لي هنايا ا، غير هاد ا هادي هي السميه ديال الكاباري، كيعطيها لي باغ ديفو واحد لو كاباري سميتو ا. هاد ا نحاول نكبرها، غادي تلاحظوا راه غتبدل، ما تبقاش عندي ا، نديرو فيها 36 ولا 48. ها هي كاينه عندي. الوغ هنا بوغ فواغ الريزولتا دو مون طرافاي، دوك بيان سور انا راني كاين في الكاباري اللي هو الكاباري ا. دوك باش نشوف الريزولتا ديالي كيخصني نمشي ل نيميرو ديال لاباج اللي هي لاباج نيميرو 1. لاحظوا معايا في لاباج نيميرو 1 راه كاين عندنا لو نيميرو 1. لاحظوا معايا كاين اون بتيت رومارك انه في هاد لي باج دار لي غير لي باج اللي هما بير، لي باج اللي هما لي باج امبير، لي باج اللي هما بير ما دارش فيهم. اسكو جو بو موديفي؟ بيان سور جو بو موديفي. هنايا لاحظوا معايا بالنسبه لهنا راه جو بو با موديفي هذا هنايا، راه ميمكنش نبدلو هنايا. هنا واخا ندير لا سيليكسيون ديالو ما غاديش تسيليكسيوني. دوك هذا هو لافونتاج ديالو انه كيبقى عندي دين مانيير اوتوماتيك. كومون جو بو موديفي؟ بيان سور نعاود نرجع توجور ندير دوبل كليك في لو كاباري ديالي، كتكون عندي هاد انا، وكندير الت، كندير لا سيليكسيون ديالها وكندير الت وكنديبليكيها في لا دوزيام باج. دوك هنا قلنا راه بغينا لي باج ديالنا باش يكونوا عندنا فيزابل، دوك ستادير في لا دوزيام باج اللي كاينه عندي، ولات عندي انا ولات عندي ا في دوزيام باج. دوك دابا ملي غادي نمشي لي باج سي سيغ اي سيغتان انني غادي نلقى لو نيميرو ديال لا باج اللي هي بير والنيميرو ديال لا باج اللي هي امبير. لاحظوا معايا راه ولات فيهم كلهم، ولات فيهم هنايا ا. دونك لافونتاج ديال الكاباري دونك تري امبورطون، ما كيديرش ليا غير لا نيميروطاسيون ديال لي باج. غادي نحاولوا نشوفوا فيديو واحد اخر لافونتاج ديالو. دوك هنايا لاحظ معايا راه ولات عندي هاد لي باج نيميروتي اوتوماتيكمون، كنعرف انا شكون هي لا باج اللي كاينه عندي. دوك غير نردوا البال، الله يجازيكم بخير الله يخليكم. هنا راه كيخصني نشوف شكون اللي انا مسيليكسيوني. باغ اكزومبل الا بغيت نبدل هنايا راه جو بو با موديفي هنا من هنا، الا كنت في لاباج راه هنا لاحظوا معايا ما كيديرش حتى لا سيليكسيون ديالو. دوك ما غيدير لي لا سيليكسيون حتى نكون في الكاباري. الا كنت في الكاباري اللي هي ا دابا دابا كنكليكي فيها وكيدير لا سيليكسيون ديالها. جو بو موديفي ونقدر نكبر لاطاي ديالها ونلونها انسي دو سويت. دونك هنا غيسالي هاد الفيديو هذا. دونك نطلب منكم بطبيعه الحال دائما انكم تابوناو في لاشين وتفعلوا الجرس باش توصلوا دائما بالجديد ديال هاد لاشين هادي. دوك شكرا والى اللقاء ان شاء الله في فيديو واحد اخر جديد.